السما على بالك بلي غربه danger. Il faut تقعد في بلادك وتبني ال futur تاعك، على خاطر كي تمشي تما الحياة واعره. ودي بصح دروك ça y est décidé باش نروح، ما كنتش نعاود نولي على خاطر. بصح ال problème هذيك conteneur تاع سكر اللي راك دايها معاك. بصح donc انت ما فهمتنيش، انا دروك قالوا لي بلي الغربة مرة. Oui, ادخل. السلام عليكم. Bon، قالوا لي راكم تحوسوا على des agents هنا في l'administration، و راني جايب معايا ال dossier، ان شاء الله تقبلونا هنايا. ها هو. ال dossier راح كامل هنا؟ كامل، شاف. خدمت في ال administration؟ هذه المرة الاولى. Bon، وراقي راهم كاملين وانت تبدي تخدم، غدوه ان شاء الله كاش حاجة تبان. ان شاء الله. مرحبا. صحيح، الله يحفظك. والخلصه كيفاه؟ الخلصة عندك الشهر الاول تخلص 500000، والشهر الزوج 700000 ان شاء الله. اه يا مليح، هيا نتلاقاو في شهر الزواج. او واش بيك يا صاحبي؟ هبلت؟ اش راك تسمع؟ هبلت ياك؟ حط المتاع صاحبي. ما راني نسمع والو انا. هذيك الحاجة اللي دوختني.